بس ما تقدر لك. اذا بيكم خير، اخوال وعمامه، بيكم حظ، خلنا نتضارب، يا زوجوني نتضارب. يا يقدر يزوجك. وعلى هجم بيوت. هو يقدر يزوجك. سوى عابس. إيه. عابس سوى. سوى. اصح لبيك يا حسن وبارك، لبيك يا حسين، ها. واحد بحالك ولا واحد يعترف فيك. وعلى ابن ابي طالب الصون الاوادم مال حاجة 14 شبه، وعلى طايحتكم اشتغلكم بالنار حارق، ما اخذ لا صيام لا حلال لا مال لا سيارات. انا اخوك. زين صالح، هاي الزلم تشرد قدامك. اداعي. هاي واحد تشرد. اداعي. هاي واحد تشرد، هذا تشرد. لا تستبعدونها. إيه. لا تستبعدونها. لا بالله ما نستبعدها. وعلى دور على الشر جواره، اشتري ايش رايك؟ اشتري ايش رايك؟ ماكو الشر، اشتري ايش رايك؟ فصير اوادم لا تنكرون حقي. زين أقول لك. خوال عمام كريمات طعيمه، غصبا على شارب كريم يزوج. لا ماكو، هو مجرب. غصبا على شارب كريم يزوج. انت ما تطلع. انا عندي بنات خوال. إيه. عندي بنات عمام. إيه. غصبا عليهم 14 شاب الحاج يزوجون. والله بنات عمامك. غصبا عليهم وعلي. بنات عمامك عرسن كلهن وبنات خوالك عرسن كلهن. وعلى ابن ابي طالب يجي يوم إيه. اخليها تتجمع كلها. شلون؟ زين صالح. وعلى من اعتمد حتى تبقى اخذها. صالح صالح. عافية والله. واشتغلهم بالنار حرق. عندنا هناك والله. اسمعني اسمعني. ما اخلي السيارة ما احرقها، ما اخلي بيوت ما احرقها، ما اخلي غنم ما اذبحها. ونعجات ناصر. اصير مثل راس الريص، اخلي كلها طالب من العرب. ولا كنا عياتي. والله العظيم. ونعجات ناصر بتذبحها؟ ها؟ اذبح اذبح لعمك اذبح. لا تستصغروني. يا نفس صغيرك صالح. وعلي لا تشوفون النار الحمراء، غصبا عليكم الصن. شوف شوف هذاك. جرعة وديو. الشد لا راوت الا الفروخ اللي عندنا الا تشرد. مش انا يشوفوني ساكت. في مثل تبندي. مش انا يشوفوني ساكت. إيه. كبركم العباس اقدر اخليها تتجمع كلها. إيه. شو تسوي؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، ها، صح، لبيك يا حسين، الضرب وياها. انا اخوك. شلون عابس؟ إيه. عابس؟ دقوا دقوا.